لا تصدق اكو انسان يضرب يوصل السيف الى دماغه وهو ما مغمى عليه. بينما كل المؤرخين يقولون ما اغمي عليه. زين اول كلمه ماكو واحد يضرب على راسه ويصل النصل الى دماغه ويقول فزت ورب الكعبه الا علي بن ابي طالب. ما قال اخ ولا قال. هذا الرد الجسدي الطبيعي، الرمشه مع الصوت والضربه والاخ والاحتماء باليد، انا في نظري هذه لا تقل اهميه عن كسر باب خيبر. بحيث اجى هذا الطبيب، شو سوى بالطبيب؟ هو يقول ما كذبت ولا كذبت، لقد وعدني رسول الله اليوم القى الاحبه، انتهى كل شيء. علما الطبيب هاي ناس تجيب طبيب، نظر الطبيب شاف الدماغ، انسان طالع دماغه وقاعد عليهم السوالف. هذه اخطر من كسر باب خيبر. النصيحه الامام الحسن والنصيحه يعني ببلاغتها، بلاغه لم يشهد. علي بن ابي طالب سلام الله عليه قادر على الظهور بهذا المظهر، لان القضيه تحدي، وهزم كل الفتن وبقاء أهل الفتن، لأنه كل إنسان إرادته هي مو قضية قهرية أن تعال صير مسلم كشكل سحري، ما يريد يصير مسلم، لا، هزمه بأن أبقى هذا الجدل إلى الآن. وإلا في الأديان الأخرى صارت البقرة إله والقرد إله والفار إله، والله يقول يضاهئون قول الذين كفروا من قبلهم. الله يقول ذلك. من الذي منع أن مو لتركبن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة وحذو النعل بالنعل حتى لو أنهم دخلوا جحر ضب لدخلتم خلفه؟ هذا قول النبي. طبعا النبي الله أوقفه من خلال النبي وعلي بن أبي طالب. التنفيذ على الأرض علي بن أبي طالب وأولاده أوقفوا ذلك.